مرحبا بك شيخ. اهلا لاباس. كيفك شيخ؟ لاباس؟ هاني الحمد لله. مرحبا بك. تربح سير لاباس. وي وي سيرمون يكون طالع المورال يكون بيان يكون بيان. مرحبا بك شيخ، يعطيك الصحة عليك حاضر معنا اليوم. إضافة إلى الشيخ مصطفى بسكري مصطفى آخر لكن مصطفى صحفي مصطفى معزوزة وحضر معنا اليوم. مساء الخير مصطفى، مرحبا بك. خير محمد. مساء الخير مصطفى. صح الشيخ او خير منا في الرشاقه ولا وي او خفيف علينا انا وياك، انا وياك نبانو بالك. مرحبا بك مصطفى، مرحبا بك شيخ اونكور اون فوا. نذكر فقط مشاهدينا الكرام ولا نقول انه اليوم راني هنا نظرا لغياب زميلنا جمال نايت عمر اللي فقد خالو نعزيو كامل عائله نايت عمر، وكذلك زميلنا جمال نايت عمر اثر فقدانه لخاله رحم الله الفقيد وتغمده فسيح جناته بحول الله. إذا مشاهدينا الكرام فاصل قصير وينطلق برنامج صدى الكان، ابقوا معنا. إذا أول فقرة في البرنامج مثل ما تعودتم الخضر نيوز، نتحدث عن أخبار المنتخب الوطني في هذه المنافسة الإفريقية، نتحدث عن المنافس اللي تعرفنا عليه منذ أقل من 10 دقائق، تأهل منتخب كوت ديفوار على حساب مالي بفضل هدف واحد، هدف زا في الدقائق الأخيرة للمباراة، حسم به الموقع وحسم به تأشيرة مرور كوت ديفوار إلى الدور ربع النهائي. نبدأ معك يا شيخ مصطفى بسكري، كي تابعت المواجهة تابعت المباراة، واش تقدر تقول على الأداء تاع منتخب كوت ديفوار وخروج مالي من المنافسة الإفريقية؟ اولا تعازينا لاخينا جمال على فقدان الخال تاعو، الله يرحمه ربي يرحمه ويوسع عليه. اما بالنسبه للمقابله كانت مقابله نوعا ما ملامح تاعها يعني المجريات تاعها كانت اكثر منها للفريق المالي اللي كان هو مسيطر من ناحيه الاستحواذ تاع الكره، ولكن في كره القدم الاستحواذ ما تعنيش الفوز. صح. لان عده فرص لفريق المالي اللي ما استغلهاش، وخاصه كانت يعني تخص هذيك اخر لمسه والداخل 16 متر و50 وين كان التضييع عده كرات وما كانش الصواب في يعني في المرمى اللي خلى ربما يعني فرصتين او 3 فرص للفريق الكوت ديفوار اللي يعني سجل بها هدف الفوز هو التأهل. نظن الآن يعني تقنيا نظن باللي الفريق الكوت ديفوار النخب الوطني او شاف حتى هو المقابله اللي واش يهم نظر هي الراي تاع النخب الوطني أكيد. والطاقم الفني تاعو واش من يعني النقاط اللي راح يستغلها للمقابله تاع يوم الخميس ان شاء الله. هذه هي المهم والاهم، ولكن عموما واش وراو في الدور الاول الفريق الكوت ديفوار ومقابله تاع اليوم، الكفه راح ترجع للفريق الوطني الجزائري. الكفه ترجع للفريق الوطني، خاصه ان منتخب كوت ديفوار في المواجهه كما قال الشيخ في الدور الاول لم يقنع، حتى في مواجهه اليوم مصطفى معزوزي ربما ما شفناش منتخب قوي اللي يخوف المنتخب الجزائري في المباراه المقبله في ربع النهائي. يبقى الاسم كوت ديفوار سي فغي مي كما الاخ مصطفى بسكري نعزي ثانيا بدوري نعم. عائله نايت عمر بفقدان خال الصحفي والزميل جمال، صديقنا جمال. انا لله وانا اليه راجعون. بون ريفونون الماتش تاع لا كوت ديفوار مع المالي، سي فري كو بور اون فوا سي با لو ميور كي ا غاني، دونك تيوريكمون سا ارونج ليكيب ناسيونال. بصح انا كي نولي المدرب الوطني والاختيار وشكون، انا بالماضي ملي بدات المنافسه ولا قبل المنافسه ما كانش يتكلم على لي بريفيرونس، هو في بالو تو لي زادفيرسير سون ابروندر او سيريو، نكملوا لا مونتاليتي هذيك، جينا كونسونطري باش نلعبوا كاع مع الفرق. وانا نقدر نقول لك اليوم انا فرحان باسكو نلعبوا مع لا كوت ديفوار. La Côte d'Ivoire, c'est une équipe qui a quand même un palmarès. C'est le tenant de l'avant-dernière CAN. Oui. Donc, pour être un champion, il faut battre le champion. Je préfère كجزائري كمناصر، انا جو بريفير نلعبوا مع لي كروند زيكيب. البارح اللي يلعب على البارح لا غيني خوفتنا شويه في لي ديبي، مي لا كوت ديفوار سا سا ان اوتر روندمون جو سوي سيور باسكو لي جوور فون سو سورباسي سورتو مع الغزو ان شاء الله تاع الانصار اللي يروحوا لمصر نديروا الفتوحات الرياضيه تما ان شاء الله.
دونك يعني اسبوار ان شاء الله. جوستومون هذا الماتش الخصوصيه تاعو بالك راح نعاودوا نواجهوا كما قلت في المقدمه منتخب كوت ديفوار شيخ مصطفى لثالث مره في اقل من 9 سنوات. دونك سا تروازيام لا كاتريام كان راح نلعبوا معاهم. لعبنا معاهم في 2010 ربحناهم في لو فامو ماتش تاع 3-2. لعبنا معاهم في 2015 مع غوركيف خرجنا من الدوره ربع نهائي وكان 2 درنا فوالا لا خسرنا. انا في ماتش نيل دو. لا شي خسرنا في الكارت دو فينال. اون 2015 خسرنا في الكارت دو فينال. لا راني متاكد. احنا لعبنا مع السنغال في 2017 اللي درنا 2 مع ليلوزيش اللي خسرنا ابدا درنا 2. فوالا فوالا مع فوالا دونك في 2015 خسرنا كان غوركيف خسرنا 3-1 كنا 2-1 وماركا 2-0 ماركا سوداني كنا نستناو نولوا في لو سكور بعد ماركاونا فوالا ايزون تيو الماتش فوالا. دونك راح نلعبوا معاهم بهذاك الذكرى السيئه تاع 2015 والخروج من ذات الدوره ربع نهائي. ليستوار تقعد كيما يقول لك سور بور ليكريتور باسكو لي جينيراسيون تبدلوا. شحال من لعاب تاع الفريق الوطني الجزائري ماهمش هنا ونفس الشيء الفريق الكوت ديفوار اللي عده لاعبين اللي غادروا خلاص يعني السن ديالهم ما يسمح لهمش باش يكملوا المشوار مع الفريق. نهايه جيل كاين الجيل هذا اللي راهو اليوم تاعنا عنده خصوصيات. الخصوصيه الاولى والمهمه هي ان هذا الفريق ما يحوش معاه من راح يلعب. هو في راسه هذا الجيل هذا حسب المدرب تاعنا اللي الخصم لابد نفوز عليه بالطبع يعني بالعمل ماهوش يعني بالامنيات قال ان شاء الله برك نربح لا يعني كاين فيه عامل فيه ثمره تاع العامل هذايا فوق الميدان. النتائج راهي تتبع يعني من الناحيه المعنويه لما تفوز ب4 مقابلات متتاليه وتعرف باللي الجيل اللي هو عندك داخل الفوج تاعك وفي الفريق الاساسي ديالك عندك اكثر من 5 لاعبين اللي فايزين بالبطولات وبالكؤوس. صح دونك يعرفوا واش معناتها يعني يعرفوا يسيروا شنو هو كيما يقول لك ان تيتر. دونك سو لا فيديو سي اون كاستيون دو مونطال. وخلينا نسمعوا واش تحدث الناخب الايفواري على المنتخب الجزائري منافس كوت ديفوار في الدور ربع النهائي. On a une idée sur l'équipe d'Algérie. Comme j'ai dit tout à l'heure, c'est une très belle équipe. Hein. Elle est assez collective dans son jeu, elle a de bonnes individualités. En plus de cela, Belmadi, c'est quelqu'un qui travaille bien, qui fait de bonnes choses. Donc, on ne dira pas qu'on aurait aimé éviter l'Algérie. À ce stade de la compétition, on n'a pas le choix. L'Algérie est sur notre chemin. On va jouer l'Algérie jeudi. Et puis, comme je dis toujours, on aura ce qu'on mérite. إذا كان هذا كلام مدرب منتخب كوت ديفوار مباشرة بعد نهاية المباراة أمام مالي. مصطفى معزوزيل الكل ويقدر ويعترف بقوة الخضر في هذه المنافسة. اسكو تشوف بليك هذه الاعترافات ولا هذه الإشادات اللي راهي كثرت مؤخرا سيرتو ابخي لا فيكتوار تاع السنغال اسكو تشوف بليك في صالح الخضر ولا راح تكون ضغط إضافي على دابور il faut reconnaître les choses. الاعترافات هذه sont justifiées. Bien sûr. C'est pas subjectif. Oui. وسي فري كو ليكيب ناسيونال سي لاتراكسيون دو لا كان كونتريرمون المهزله تاع الكابون وين كنا اونتر كيمي عار المنافسه كلا ما رحناش عار المنافسه كنا ما نقدروش نربحوا زيمبابوي سيتي غراف كان ماشي مبولحي كنا قادرين نخسروا 5-0 كان عندنا افضل مدرب في التاريخ. دونك لا دون شونجي لا دون شونجي اون بليس من قبيله تكلمنا في لي كوليس مع الشيخ على بالك بلي حنا sur le plan physique c'est important maintenant la compétition plus on avance puisque le rendement physique يبدا ينقص même si tu fais une préparation spécifique etc. donc عندنا une journée de repos supplémentaire par rapport à la Côte d'Ivoire. هذه تحسب لنا هذه على بالي بلي les fins de match seront très difficiles pour celui qui ne récupère pas. donc هذه تحسب علينا. دونك نوليو الاشادات هذو شفنا حوايج حنا مع بالماضي بوتيتر تنبأنا مما كناش ننتظروا هذا المردود الرائع. اكثر المتفائلين ما كانش يظن ان المنتخب راح يقدم هذا المستوى في الدورة. انا نهار عطاو قائمه 23 صار زلزال اعلامي زلزال. المحللين طاحوا كاع على بالماضي كيفاش يدي قديوره كيفاش يدي سليماني. كي تشوف اليوم لاروندمون تاع قديوره لو بورتور دو كيما يقولوا قلب الاسد. بصح راني داكور ثاني مصطفى باسكو انا واحد تكلمت على وتفاجات من السيد سليماني وقديوره بصح راني داكور بلي قديوره بالك ما باش بهذا المستوى ملي كان في المنتخب الوطني. يا محمد تكلمنا من قبل يا اخي تكلمنا حنا صحفيين نو با دروا جوجي لي تكنيسيان ولا با في انفورماسيون اللي دار مصطفى بسكري باش يجي واحد صغير
صحفي صغير يدير ان بوست على مصطفى بسكري اللي عنده دكتوراه في كره القدم. في نفس الوقت سي با لوجيك. حقك تسأل تقول علاش ماشي على تساؤل. لا اسمح لي، انا مصطفى بسكري كيدي جوار البروسبكسيون يديه، هو على بالو بليك مليح، احنا ما على بالناش نعلقوا هكذا دو لوا نقولوا بليك كيفاش يدي ديورا 33 سنه. ما عندكش لي دوني، ما عندكش ارقام، ما شفتوش في لا فيتاس كما يقولوا في لي تيست فيزيك ومراكش مول المهنه. قالوا لي سي كلاس دوزيام في تيست كوبر. اي سبحان الله العظيم. حنا هاوليك الحمد لله سيتي ريبونس. دونك بالماضي هذا كانوا قادرين يعطيو له لي سيركونسونس اتينيون. ما تجوجيش قبل ما تشوف. والحمد لله معليش درك سي كروند موبيليزاسيون. الحمد لله سي تو الموند كي دير ليكيب ناسيونال. لازم علينا، واجب علينا نكونوا كلنا. ماشي تو الموند مصطفى، كاين دي فيلوزوف اللي مازالهم ينتقدوا. كاين اسمع، كاين اسمع هذه اسمح لي. كيفاش انتقدنا هذوك اللي كانوا بعض اللاعبين تاع جيل 82 كانوا ينتقدوا الفريق الوطني. ثاني لازم نردوا الاعتبار لبعض اللاعبين تاع 82. ما نقولوش تجي، نقولوا بعض اللاعبين اللي قدموا الكثير لكرة القدم الجزائرية. وانا شوف انا ما نقدرش ننسى باللي في 82 رغم الفوز على المانيا. ماشي المانيا، اسمح لي، لا يرفع. المانيا الفيدراليه المانيا الفيدراليه. فوالا. رغم الفوز على المانيا الفيدراليه، على بالك باللي لي جوار ils ont eu comme كادو هبطوهم في لايروبور ميليتير دو بوفارك، حشموا بهم. دونك ما لازمش نديروهم كاع في واحد السله. دونك بصح سي فري كو كاين بعض لاعبين عندهم هذيك الحساسيه. نو سوم لا ميور جينيراسيون، لازم نقعدوا في لا ميور جينيراسيون. صح. شغل درك ليبوك تاع الوراوه، الناس مازال يقول باللي الوراوه احسن رئيس الاتحاديه بصح القدم في الجزائر ما فاش ما عندش افريقيا. راك تشوف لو بارادوكس. دونك اليوم لازم نكونوا مع الفريق الوطني ونخليو بجانب هذا لي فيتيليتي ولا غير سيدي فيتيليتي. يقول لك واحد يقول لك المردود ماشي مليح. دونك يا ودي وصلنا. انا كنت انسان سعدان. علاش؟ باسكو ليكيب ناسيونال كانت تربح. جو بريفير نربح، وهذاك هو الاهم. جو بريفير نربح وما نلعبش. وانا نلعب في وقت واحد الوقت في لاكان تاع 2017 بعض المحللين كانوا يخافوا الوراوه على بالك يجي البلاطو واش يقول هنا خسرنا، بصح يقول لك والله رانا في اون بيل دوزيام ميطون. يا ودي واش ندير بلا بيل دوزيام ميطون مي اوني ليميني. هذيك هي الحقيقه. يا خويا ما نلعبش ونربح. درك انا ما نستناش روندمون، انا نستنى لو ريزولتا. على كل حال مازال متواصلين معكم مشاهدينا الكرام في برنامج صدى الكان. توقفوا عند فاصل قصير ونعودوا نقولوا لمواصلة هذا النقاش. مركز التشخيص الطبي كسل برغاية يوفر المركز خدمات استثنائية للمرضى بتجهيزات طبية جد متطورة، بالأخص IRM، سكانير، ماموغرافي، راديولوجي كونفنسيونيل، وحدة حديثة للتحاليل الطبية وتشريح العينات أنابات، مصلحة جديدة للطب النووي سنتيغرافي. كفاءات طبية وشبه طبية مؤهلة تسهر على خدمة المرضى. Cassel Médical, l'important pour nous, c'est votre santé. الغاشي يقع في الحومة يشرب قهوة أروما. دايما أروما تسمع لكم وتلبي رغباتكم وتعطيكم موعد مع المفاجآت، هدايا قيمة وعديدة في انتظاركم. 80 هدية كهرومنزلية و40 دراجة VTT و8 عمرات و8 رحلات إلى تركيا، والجائزة الكبرى 4 سيارات سيات إيبيزا. ما عليكم غير تجمعوا 4 كوداباغ وترسلوها مع الاسم والعنوان ورقم الهاتف على العنوان التالي: مسابقة قهوة أروما 2019 صندوق بريد عدد 1078 براقي الجزائر. 4 فرص الفوز بسيارة سيات إيبيزا و35 هدية في كل سحب. حظ سعيد للجميع. قهوة أروما واش جاب الجاب.
تسحق شوفور وحاب تتحرك في مدينتك؟ تمتم التطبيق الوحيد تاع لي شوفور بريفي في الجزائر اللي يسهلكم تنقلاتكم اليوميه بفضل الخيارات المتنوعه. ميني سيتادين مليحه لشغالاتكم تاع كل يوم. تمتم طاكسي فيها المخير تاع لي طاكسيور، فئه بيزنس المتميزه بافضل السائقين واحسن السيارات للمؤسسات. تمتم موطو باش تطيروا في السركاله، بلا ما ننسى تمتم ليفريزون اللي توصلكم واش حبيتوا حتى لباب الدار. مع تمتم تنقلوا باقل سعر مع احسن السائقين وفي اقل وقت. خدمه الزبائن ترافقكم 24 ساعه على 24. الاستمتاع بعجائن جاريدو يعزز المناسبات السعيدة، لأن أفضل الأوقات ترفق بأطيب الأطباق. اكتشفوا مجموعة العجائن بالقمح أو بالقمح الكامل لجاريدو. En vous accueillant chez AZ Hôtel Mostaganem, on sait que chaque client est particulier, que chacun a ses propres attentes et ses propres espérances. Que vous veniez seul, entre amis ou en famille, pour le bonheur des petits et des grands. Relax, sportif, familial, chacun trouvera son moment de bonheur. Voilà pourquoi le cadre idyllique de nos établissements a été pensé, conçu et réalisé pour combler vos moindres attentes. Avec encore plus d'animations, plus de toboggans et tout un océan de fun pour le bonheur des petits et des grands qui n'ont pas oublié comment s'amuser. AZ Hôtel Mostaganem, plongez dans le bonheur. اهلا وسهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام في برنامج صدى الكان. في الفقره الاولى كنا تحدثنا على منتخب كوت ديفوار على حظوظ الخضر امام كوت ديفوار في نصف او في مباراه ربع النهائي. نتحدث الان عند ما قاله مدرب المنتخب الايفواري على نجم المنتخب الجزائري الاول رياض محرز ومستوى هذا اللاعب حتى الان في نهايه كاس افريقيا. L'Algérie ne joue pas qu'avec Riyad Mahrez. Il n'y a pas Mahrez et puis les autres restent au vestiaire. Donc si on doit faire jouer contre que lui seul, ça ne servirait pas à grand chose. L'Algérie c'est une belle équipe collective. Donc je pense que le problème, il faut qu'on le règle collectivement, pas individuellement. إذا كان هذا كلام الناخب الإيفواري على رياض محرز نجم المنتخب الجزائري. مصطفى بسكري، شفنا مستوى رياض منذ الجولة ولا من الدور الأول لم يكن مقنعا إلى حد ما، حتى المباراة أمس أمام غينيا الكل ربما أجمع على عودة رياض محرز إلى مستواه وأصبح ذلك القائد. فوالا لا دوزيام ميطون في الشوط الثاني شفنا المستوى الحقيقي تاع رياض محرز ولا رياض محرز لو ليدر تاع الفريق. شفناه البارح في لا دوزيام ميطون كما قال مصطفى. رياض محرز maintenant il a prouvé que c'est un très bon joueur, très très bon. Parce que individuellement il a prouvé. Lyon il est en train de. Il a prouvé en équipe nationale ça. Parce qu'ailleurs il a prouvé. Il a prouvé déjà, oui. Les qualités il devait prouver pour l'équipe nationale. L'équipe nationale, qui m'a dit qu'il est à la disposition de l'équipe. Maintenant, c'est les qualités individuelles au profit du groupe. Et ça, c'est pas par hasard. Ça, c'est la philosophie du staff technique à leur tête, bien sûr, Jamal Belmadi, qui a زاد le plus تاع le collectif. اليوم رياض محرز collectivement qui a le ballon il joue collectivement, individuellement il n'a pas besoin d'être présenté. Mais sinon le deuxième point qui est actuellement très important, c'est que Riyad Mahrez il défend. يعاود يرجع يلقى les zones qu'il faut, les passages de l'adversaire, il trouve toujours Mahrez le couloir. Donc cela veut dire il a encore
كيما نقول لك غلاني كيما نقولوا حنا اسمهم Les galons par rapport à ce type de comportement. Donc aujourd'hui, il se complète comme joueur. Il devient un joueur plus complet. وهذا منذ مجيء بالماضي ما شاف توافقني Non, non, c'est clair, c'est clair. Je suis d'accord معك. C'est par rapport à هذه علاش قلت لك c'est par rapport à la philosophie de l'Ondre. Et c'est tout le monde. D'ailleurs, il a bien signalé المدرب تاع الكوت ديفوار قال qu'il n'y a pas que محرز. C'est une équipe collective. Collectif, cela veut dire attention, le danger vient de partout. Même du bon. شفناها البارح حتى البون دو توش ولا دونجورو. دخل ادم والناس il marque. بوداوي دخل سون كومبلكس dans un match de quart de finale. ان شاء الله quart de finale نربحوا. ان شاء الله نفولوا على كل حال. Donc cela veut dire que les éléments de l'équipe nationale adhèrent. Ils adhèrent كيما يقول لك la philosophie ولا le style de jeu اللي يحب يشوف بالماضي كيما يقول كيما كان يلعب ما حكاش حاب يشوف لي جوار يلعبوا كيما كان حاب يلعب هو حاب يشوف لي جوار كيفاش الفوتبول اكزيج باسكو يا اون غران ديفيرونس كاين واحد يلعب طري غران جوار يحب يلعبوا كيما كان يلعب هو نو باسكو هو يلعبوا عليه اونتر كيمي باش يعاود يشوف مثلا كيما يقولوا سا بروبر ايماج لا سي كومبليتمون ديفيرون سي ماذا به يشوف ان جروب كوليكتيف كي سو با ديفونسيفمون كي تري كوليكتيف يعني اوفونسيفمون اي بو امبورت كي لي ماركا لي ماركا سي الجيري الجزائر هي اللي سجلت كما قلت لانه الكل يلعب لمصلحه المنتخب الجزائري مادام تكلمنا على رياض محرز نحلوا قوس ولا نكملوا في القوس هذا مصطفى حتى البارح باش خدا جائزه افضل لاعب في المقابله جائزه كانت مستحقه طبعا ولو روندمون كما قال الشيخ شفنا هذاك محرز لو ليدر شفنا محرز لو كومبلي شفنا اللاعب المتكامل اللي يعاون في الهجوم يعاون في الدفاع باردون ويصنع فرص في الهجوم ويسجل ايضا سي فري هذا هو محرز كونام اي كون سويت فوار حبينا حنا علاش حنا نزعفوا على محرز دي فوا باسكو نعرفوا القدره تاعو حبينا محرز تاع مانشستر سيتي هذا ما كان كي كان يلعب في ليستر كنا نقولوا لا ميم شوز باسكو محرز على بالك اون اكسيون يبدل لك الماتش البارح سكي سي باسي il était un peu effacé première mi-temps شغل بالماضي لا بريسكي قال له على بالك باللي انت tu peux tuer le match il a tué le match à travers le but تاعو en plus كيما قال لك مصطفى بسكري الشيخ تاعنا قال لك باللي مع بالماضي لا شونجي ما كناش نشوفوا بالماضي مع المدربين السابقين بكل احترامات يعاود يولي ديفوندي ولا لو روندمون هذا هو دابا اعتراف منه هو اعترف قال باللي حتى سيرمون كي لا يو كيما يقول لك ان ترافاي او نيفو دو مانشستر سيتي باسكو لي بريمي طون ما كانش يلعب بارابور سا ما كانش نو بوتيتر اوسي مانتونون بالماضي كيما يقول لك il a touché du point donc il a encouragé encore donc cela veut dire que زاد كيما يقول لك في لو دومين بالماضي il a utilisé مع كيما يقولوا بالعاميه مع محرز il a utilisé la carotte et le bâton داروا في لاتوش il a sanctionné sportivement pour le pousser à se réveiller après il l'a récompensé داروا ليدر شفت يعني بالماضي شوف جو لوي تير شابو عرف كيفاش يجيري المجموعه انستال كيما محرز وهذا هو اللي كان خاصنا ونقول حاجه دور جو بونس و سي ان بريسونتيمون كيما البريسونتيمون قبل ما تبدا لاكان كنت مامن بقدرات هذا الفريق وامن سورتو بالشخص المدرب انا جو سون كو محرز سي ابارتير دو كارت فينال اللي يشوفوه في المستوى تاعو على كل حال الفضل يرجع لجمال بالماضي كما اجمع الكل. جمال بالماضي اليوم ناخب الوطني كان حاضرا في الملعب لمتابعه المواجهه بين مالي إذا نعم كما قلت نستمع لتصريح جمال بالماضي الذي كان حاضرا في المواجهة تابع لقاء مالي وكوت ديفوار تحدث عن المواجهة المرتقبة في ربع النهائي بين الجزائر وكذلك منتخب الإيفواري ولماذا اقتطاع تأشيرة العبور إلى دور النصف النهائي. Il y a 1 heure de route, c'est les déplacements qu'on fait généralement lors des matchs de championnat ou quoi. C'est 1 heure de route, c'est pas grand-chose. Non, à ce niveau-là, il n'y a pas de choix à avoir. C'est les équipes qui se présenteront, on devra
on devra l'affronter, on devra les battre pour passer. Non, il n'y a qu'une équipe, il n'y a pas de A, il n'y a pas de B, il n'y a qu'une équipe nationale qui est composée, un groupe composé de 23 joueurs et qui donne satisfaction. Voilà. À votre